اي نعم سيدي، جايين اليوم قدامكم ها باش نعاودها لتعبئه الموارد لعجز ميزانية الدوله. وكان سيادتك جيت في بلاصتي تو اول حاجة تخمم عليها باش تخلص الاجور. الشهر هذا على السوق التونسية اقترضنا 350 مليار باش نجمنا خلصنا الاجور.